الو كابتن، 3 ايام زمان وياك عيني، خدمة طلباتي. كابتن علي حبيبي، ايه شنو هو؟ مشكل 35 لفه، 35 لفه مشكل. بيبسي ما بيبسي، عصاير؟ ما تشربون، ما تشربون. صار 5 دقائق يمك حبيبي، ماشي. 35، ايه ماشي يعني ماشي، 5 دقائق يمك. يا وليد، 35 لفه. عباس، جهز لي اياهن بسرعة للقاعه مالت الحديد. ها استاذ، شلونك؟ ها استاذي، ساعة اصيح لك عباس. استاذ، دقيقة صار لك والله. العالم طلبها، خابروني 5 دقائق قلت لهم. هذه طلب استاذي وجاهز وانا خارج. وين كنت انت؟ استاذي، كنت قاعد جوعان جوا وما ماكل والله من الصبح. ما ماكل؟ اي والله استاذي. ما ماكل عباس. شنو استاذ؟ هذا شنو عباس؟ استاذ، هاي حمرة صفرة. حمراء. امي تحب تسوي. تحشش علي عباس؟ تخلي لي ديرة من الصبح. ارجوك عباس، لا تحشش على الزباين. صار استاذ. العالم مأمنه بينا واكلات تريدها تاسه توصل لهم. هياها موجودة. 5 دقائق توصل للغربي. يا غربي؟ عباس، الطلبيه توصلها. وين يا طلبية؟ مالت الكافتريا. يا كافتريا؟ تريد شيبني؟ ها اللي انا اشتغل بيها. عباس، انت تشتغل بالكافتريا وانت موظف عندي هنا. صح. وهاي عندك 35 لفه. ايش دعوة، قليلات. رزق وجانا، شنو انت شنو؟ يعني احنا جايين. حسد عيشه، تحسد روحك انت. خادم انا. توصلها للغربي، للقاعه مالت الحديد. خادم، هسه دقائق، 5 دقائق انا هناك. 5 دقائق توصل، ومو تقلب الدراجة مالت الطلبات عباس، مرتين قلبتها. يا استاذ، راح افول بنزين على حساب هالمرة، في امان الله. بسرعه. السلام عليكم كابتن، كابتن السلام عليكم. سؤال فاي، ترى كنت مرة وياكم بالقاعه، انا انت زميلي. كابتن، بس هي اكو طلب بسيط، يعني اكو جماعة طلبوا هناك من كافتريا يا جمال على مود اودي. شنو يا رب هذا؟ ترى انا كنت عباس عضله، بس صراحة عضلة بقت بس عباس. كابتن، سؤال بروح ابوك، هذا يحكي وياي، شنو الغابة اللي عايش بيها انت؟ ما تقول لي كابتن، هذا بلجو شو يسمينه وذيك ضعيف. شو تريد؟ شو تريد؟ عفوا كابتن. السلام عليكم كباتن. السلام السلام. طيب الوريد، كابتن علي، شوف جانا عبوس، هذا عبوس الوريد. عبوسي. هلا بالضيف. راسي، شلونك؟ تاج راسي وراس ابوي. حبيبي حبيبي. والله. حبيبي حبيبي. زين زين. علينا علينا علينا. بعد قلبك كابتن. وين الغطاء وين؟ والله كابتن، امور دنيا يعني تهي وين هذا. فادوك ربعك؟ لا والله كابتن. تبطل. تبروني بالسجن كابتن. اي والله. ليش عبتنا ليش؟ والله كابتن اصبر. اي والله كابتن. الله يساعدك الله يساعدك. حلو، شوف القردة طالعه، شوف رجع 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 رجع. شعر شعري. ما طلع، حتى شعر ما طالع. تصبين علي يا مو كابتن، لا اعطيك كابتن، ترى والله امسح بيكم من قاعة. ليه ما تمسح؟ بيكم اتشقى وياكم، ما امسح، تدرون بي. ارجع عبوس. شنو كابتن، يعني تغيرت امورك وايد، صاير احوال يعني ويلي يمه، بس هاي اسمه مثل شو يعني اشتراك انت؟ حشش. لا والله اتشقى وياك كابتن. ورده بغضير، اي والله. هسه ارتحت كابتن؟ تحت كلش. هاي هاي طلب مالتكم، جبت لكم اياه من ايام. شنو هاي؟ لا كافتريا. ايام زمان غير. ايام زمان. اي، طلب مالتكم. زين لفه. 35 لفه، طالبين قليل اليوم. شكل مرة شنو نطلب احنا؟ تطلبون تريلا فلافل، شفل، زلاطه. هاي علينا. هوز، عنبر. خليك تشري. ها؟ خليك. لا والله كابتن. لا صدق. اكل براحتك، تبون تتمرنون قبل لا تاكلون، تبون تاكلون قبل لا قبل لا ناكل. ايه. تتمرن بيك احسن. مرة بيه. ايه، تتمرن بيك. كان ايش كابتن؟ كم وزنك؟ 60. حلو حلو، يلا عيني يلا. يا واحد يا مدير، شو ورطني ايامني طيعت حظي. حلوة كابتن، يا رب شو ورطنا انسانه، وينك استاذي؟ 1,003,000,004. كابتن والله هو ولده هم بداية كابتن. قد الناس جلته. 35 لفه. 35؟ اي والله كابتن. اي ونس عبوس. كابتن. شلون جايب 30؟ ليش عايزين نطلع قربه؟ انتم ما رايحين. رايحين؟ كابتن. وصلك ويانا. كابتن. ضل ضل كابتن ضل. هسه شوي انا اروح وياكم. يلا يلا عيش حياتك عبوسي. ما رايحين معي. عيش حياتك يلا. كابتن لفاتي بردن. كابتن كابتن. يا ولد البرادات اشتغلت، الماي بارد. عافية عافية عافية. ايش اريدكم؟ ايه شغلت هاي مبرد المروحة، هاي لك الكاسه، السلاطه، المقبلات، كافيه يا زمان، اريدك تشتغل عليه. يلا يا ولد عافية، بارك الله فيكم بارك الله فيكم. ياسين وش فيه مقلوب الدراجة عباس؟ يا والله اللي البشر. شو سوى عباس؟ هذا لك. هم بابا عباس. هذا الك الك. هدية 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 هدية. يا شبيك عباس؟ شبيك بهذلتنا. وين الكباتين؟ وين الكباتين؟ كم لفه مصير؟ 35 لفه وصلتكم، وصلتنا عباس. على اختلافات هي 5 نقص. 35 لفه مشكل بالتليفون، اجتكم 5 دقائق لو لا؟ سيله سيله سيله. عباس سولف لي، 35 لفه وديناها لو لا؟ لا. شلون؟ مو انت قلت لي الخمسة بالطريق؟ عباس قلت لك 5 دقائق مو 5 لفات تاكل، اريدك خلال 5 دقائق. حسب على 5 لفات، بس هو قال يعني 5 لفات من عندهم وما عليكم ما ياكلون. عباس تبيعني؟ لا والله. قبل لا تطلع انت ماكل لفه وحتى مسكت العنبر. كابتن لا. حتى اغلط عليكم. عباس عباس انت جبت لي كباتن يعني انت ما عباس خلاص خلاص. لا يا معود روح وديهم ذول اللفات. انا قايل لك عباس. هاي النفخ. انا قايل لك. يعني شنو قصدك؟ عباس. يعني كلها يجي هاي السوالف. لميتك من الشارع وخليتك تشتغل بالكافتيريا على مود الطاي. انا وياكم عاد. انا بعافية كابتن، بطلكم بطلكم لفوق، بس اذا ما انتقم عندكم ما اطلع انا عباس عضلة، مو عباس عضلة. اعطيه عصير اعطيه. هاي غاز، الف عافية. اريد سبرايت. سبرايت لا سبرايتي. الله اللي يستر. والقهر شيب راسي، ما بي حرك ايدي، ثقلت علي انفاسي، الليلة تلقاها.